يلا مع السلامة. الله معاكم، مع السلامة. ومرة أخرى في مطار حمد. السلام عليكم. بالحجر الصحي بالفندق. وصلنا اليابان أول امبارح، وبكرة إن شاء الله بنطلع. فيها التلفزيون الياباني من الساعة تقريبا 4 للستة أو 7، فقرات أطفال. السلام عليكم، أهلا وسهلا. إذا كنتوا لأول مرة تدخلوا قناتنا، في البطاقة اللي راح تظهر فوق راح تاخذكم على الفيديو التعريفي. خلاص هيك مروحين، حطينا الشناتي وراح ننطلق. مش قادر تحكي مع السلامة؟ خلص ماشي، نوح احكي مع السلامة. لسه نوح مش واعي تماما. يلا مع السلامة. الله معاكم، مع السلامة. قبل ما نسافر حكينا نودع المطاعم العربية، ناخذ كباب وننطلق على المطار ان شاء الله. وصلنا المطار، بس مستنى بالدور عشان نحط الشناتي. كثير الدور مطول، أزمة هون. شوي بنركب الطيارة ان شاء الله. هاي مرة نوح متحمس مصحصح. شو نوح، كيف الطيارة؟ كبير. كبيرة. والله نوح اليوم متحمس مصحصح. نوح كيف انت سعيد؟ شو طلعت لك لعبة؟ ورينا. زي المرة الماضية صح؟ كأنها ألوان. وعلي ايش طلع لك؟ حلوة. بعدين بتفتحها ماشي. لا عن جد نوح ماخذ على الوضع زيادة. بحط معقم، بفتش بالأغراض شو معاه، شو معطينه. المرة الماضية كان تعبان وظله نايم ونعسان ومتنكد. معلوش، راح على الحمام. وكمان نوح خرب التلفزيون اللي عنده او الجهاز اللي عنده، مش راضي يفتح. عبيت حالك، امسح بالفاين. طيب في جوا كمان حاطين لك فاين. علي اعطيه فاين لو سمحت. شو بتاكل نوح؟ ايش بتاكل؟ لبن. اول شي بحكي شو بتاكل، بحكي باكل لبن زاكي جدا جدا. عجبته الحلويات اللي طالعة مع الوجبة. مش فاتحين اشي هذول، ماكلين بس الحلويات وشاربين عصير. ومرة أخرى في مطار حمد. الدب عاجبه لنوح، بحكي لي أصوره عنده. عشيناهم وخلاص نطلع على الطيارة الثانية. خلاص شبعتوا؟ الحمد لله. يلا نوح. استغرقت رحلتنا من الأردن لليابان حوالي 16 ساعة. بالأول أخذنا طيارة من الأردن للدوحة، بعدين استنينا هناك بالدوحة 3 ساعات تقريبا، بعدين من الدوحة لليابان برضو 10 ساعات. خلاص ركبنا الطيارة، متجهين إلى مطار ناريتا في طوكيو. نوح مكيف على الهدايا اللي تطلع له الطيارة أكثر إشي. من أول بستنى مثل مضيفة تعطيه هدايا. شو طلع لك؟ عجبتك؟ والشنطة وينها؟ Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Qatar Airways, the One Alliance, Captain Sheikh, Cabin Services Director, الساعة حاليا and our team of cabin crew, 2:30 it is my pleasure to welcome فجر. you on board Qatar Airways flight QR888 نوصل إن شاء الله بكرة Narita, صباحا. Japan. رحلة راح تكون تقريبا 10 ساعات. مالك؟ Japan Airlines, طولها أنت. الطيارة اللي ركبناها من عمان للدوحة كانت فل، يعني مليانة تماما، بس اللي من الدوحة لناريتا لمطار ناريتا باليابان كانت فاضية، يعني فاضية حرفيا. يمكن بالمقطورة اللي كنا فيها إحنا ما في كان حدا حوالينا، وجنبنا كان في شخص واحد والباقي كله فاضي. فأطفالي كانوا ماخذين كل واحد 3 كراسي، وكلاتنا أخذنا راحتنا فيها. السلام عليكم. السلام عليكم. مش صباح الخير، سودات صحيوا هسه. احنا حاليا الساعة تقريبا 4:30 بالحجر الصحي بالفندق. وصلنا اليابان أول امبارح، وبكرة إن شاء الله بنطلع. الفندق اللي قريب من مطار ناريتا. صحيح إذا أي حدا جاي على اليابان عنده أي استفسار عن موضوع الحجر الصحي والإجراءات اللي بتصير بالمطار، يراسلني على الانستغرام. أنا حاطة حسابي تحت، لأنه صراحة أنا كنت بحاجة كثير إن أحكي مع حدا واصل اليابان مؤخرا، والحمد لله واحدة من صحباتي كانت جاي وساعدتني وحكت لي إيش المطلوب وإيش لازم أحضر وهكذا. يلا علي ناخذهم جولة بالغرفة، لأن أول ما وصلنا حكى لي أنا اكتشفت كل إشي وعرف أماكن كل إشي، وهو دلني وأنا لسه بحضر في الأغراض. بدي أورجيكوا كل شيء. كل إشي أنت لقيته اكتشفته. يلا قوم.
كل ما يلاقي اشي بالغرفة بروح بورجيني اياها. هذا لحظة. هاي احنا جبناها يا علي. هاي كم السرية. هاي عجبته الخزنة من اول ما اجينا، ولما لحكى مع اهلي بحكي لقيت خزنة اطلع فيها، احنا مش بحاجتها. طيب وهاي اشي نقعد فيه، انا حاط فيه اشي. ناخذكم من اول من المدخل يعني. طبعا ممنوع نطلع برا الغرفة حتى. وبعدين بحكي قصة هاي بعد ما اخلص لكم الجولة. حاطين هون شناتينا. طبعا الشناتي ما توقعت اخذ هالقد اغراض، بس الله يجزيهم الخير كل قرايبي واحبابي كلياتهم بعثوا لنا، يعني حطوا معي هدايا وكذا اشياء اخذها معي للاردن، فشكرا لكم جميعا. ان شاء الله بنعمل فيديو بالاشياء اللي جبناها من الاردن وبنورجيكم اياها. بعدين عادي لانه احنا عائله، كونه انا واولاد الاثنين، فاعطونا ايش تختين كبار. والغرفه زي ما هو انا بحب الطابع الياباني، غرفة صغيرة أو مكان صغير وبكون متوفر فيه كل إشي يعني ضروري أنت محتاجه. الشغلات الحلوة اللي هون إنهم موفرين وجبات حلال، يعني مجرد ما تدخل الفندق تحكي لهم إنه أنا بدي أكل وجبات حلال. خذوا، بس بعد الأكل تفتحوا ماشي. فكل ما يعطونا وجبة يكون معاها 2، واحد شاي وواحد عصير، ولا بيشربوا العصير بخلوا الشاي الأخضر. وهاي بقايا الوجبات عندهم هون. هاي انه بيكون نفصل القمامة قبل ما نحط لهم اياها برا، نحطها على الباب. هون شغل انه لازم نقيس درجة حرارتنا كل يوم الصبح، نبعث لهم اياها لإدارة الفندق. وهون تعليمات، اوراق كثير، اليابانيين بيحبوا الاوراق، بيعشقوا اسمه اوراق، قد ما كتبنا اوراق وقد ما عبينا اوراق. اما بالنسبة لآلية توزيع الاكل، فهم على الساعة 8:30 وعلى الساعة 12 وعلى الساعة 6 بيعطونا فطور غدا وعشاء. بكون مكتوب عليها رقم الغرفة، مكتوب عليها هارارو يعني حلال بالياباني. لأن أولادي كانوا نايمين فاجا الفطور وهم ضلهم نايمين، واجا الغدا وهم لسه نايمين، وهي العشاء اصلا قرب يجي. لساتهم على النظام الاردني، على السهر، تعودوا على بيت اهلي يسهروا. طيب هون ارجيكم هون شو حاطين لنا يعني فطور ياباني تقليدي، او بالاردني فطور ياباني كح. هاي سمك، وهاي نحكي يعني خضروات يابانية عاملين هيك مسلقينها شوي. وهاي بطاطا حلوة، عينات الفواكه وهكذا. نبلش نفتح لكم الغداء كأنه علي فتح الغداء. عايز صح جيبوا هون، تعال هون أورجينا إياه. وهذا بالنسبة للغداء دجاج هيك مشوح شوي، يقطين، ممكن هاي نحكي على الطريقة اليابانية. والباقي صوص ياباني كمان حاطينه تحت هاي الدجاج، فنوعا ما يعني مش ياباني 100%، بس على الطريقة اليابانية. اسمعوا هيك، يعني بدهم يعلنوا لنا انه رح يبلشوا توزيع الوجبات سواء فطور او غدا او عشاء. بيحكوا لنا انه احنا حطينا لكم اياه برا، واذا بدكم تطلعوا القمامة حطوها برضو برا. تم توزيع الوجبات. احنا طبعا هسه على اساس انه الساعة 6 الساعة 5 يعني يوم موزعينها بكير، فحكوا لنا انها على الباب انه لو سمحتوا خذوها، واذا في عندكم قمامة طلعوها برا. كلها زي هيك، ما بدهم يلغونا بشي، كنا حاطينها زي هيك. هاي على اساس وجبة العشاء. شوفوا كاتبين ايش عليها، حلال. صراحة كثير عجبتني الخدمة هاي، انهم موفرين كل اشي. طبعا هاد كله على حساب الحكومة. لسه انا ما شفت صراحة، كأنه سمك سمك مع صوص تاحة بطاطا وزيتون، وكأنه اعتقد هذا محار، والثاني الابيض مش عارف شو هو، هسه بنستكشفه. وبس هيك 3 وجبات باليوم، وبعطونا برضو مي، وبعطونا عصائر، يعني لكل شخص تقريبا 6 عصائر باليوم. واي اشي ناقصنا بنرن على تليفون الفندق وبعطونا اياه. وكله هذا زي ما حكيت لكم احنا بندفع منه اشي، لانه هذا من اجراءات الحجر الصحي هون باليابان لاي حدا جاي من برا اليابان. في دول يعني في من دول بتختلف، يعني احنا جاي من الاردن 3 ايام الحجر، في ناس 6، في ناس لا ما بيحجروهم عادي بيطلعوا دغري وهكذا. اما بالنسبه لهاي الصوره، فاحنا اول ما وصلنا اليابان عملوا لنا فحص كورونا عن طريق اللعاب. فللصغار او يعني حتى بشكل عام يعني حاطين لنا اياها، وكاتبين انه انه خلي هاي الصورة تساعدك انه هيك تحاول انه تعبي كمية معينة من اللعاب حتى يقدروا يفحصوها. فكنت بحكي لابني علي انه تخيل الليمون حتى هيك اذا مش مكفي اللعاب يطلع معك زيادة حتى تقدر تعطيهم العينة. وبرضه حاطين لنا اياها جوا الغرفة، لانه على ثالث يوم بكرة ان شاء الله لازم برضه نعطيهم عينة ثانية.
فيها التلفزيون الياباني من الساعة تقريبا 4 ل6 أو 7 فقرات أطفال، فبقعدوا بيحضروا. أما أغلب الوقت بالغرفة بيقضوها يلعبوا، لأنه الغرفة نوعا ما يعني واسعة، فبضهم يركضوا في أرجائها مشغلين حالهم هيك. الجنبنا عيلة معاهم بيبي ضل يبكي، الله يعينهم طبعا. بس خلص يعني اعتقد هذا الجناح كله اللي احنا فيه كله عائلات. احنا صار لنا فترة ما نزلنا فيديوهات لانه باخر اسبوعين تقريبا انشغلنا كثير قبل السفر. بس يعني من باب التغيير رح نصير كل اسبوع مثلا او كل فترة ننزل فيديو من الاردن وفيديو من اليابان، لانه صورت تقريبا 5 فيديوهات بالاردن ولحد الان ما نزلتهم، فراح ننوع ونغير كل فترة. بحمد ربنا اني جبت معي اشياء زي هيك، كان طقوا من الزهق. روح هاي مش احرف، لا والله في احرف عن جد، فكرت كلها ارقام. يلا شاطر على درسه. جبت لهم معي برضو ايش قصص، اصلا يعني هيك جبيتهم معي، بس عن جد فادوني بهالحجر بدل ما هم قاعدين. طبعا تجنبت الحديث عن الوداع أو تصوير لحظات الوداع الصعبة، لأنه دائما أنا بحاول أتجنبها، ولأني دائما مؤمنة أنه في بعد الوداع دائما في لقاء. فشكرا لكل حدا غمرنا بلطفه وبمحبته أثناء زيارتنا للأردن، لأهلي ولأقاربي ولأصدقائي، لكل الناس اللي بتحبنا وبنحبهم. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، فإن شاء الله تكونوا استمتعتوا. لا تنسوا دعمنا بالشير واللايك والسبسكرايب. كانت معكم فاطمة عناني من الأردن، دمتم بخير متابعينا.